السهم الناري، سوف أحرق طيزك. يفضى عرضك، شو عم تعمل؟ العمى حرق الكرسي. اخ العمى، ارجع لمكاني. يفضى عرضك انت واولاد اختك، انا مستعد. يفضى عرضهم، وينهم؟ ابو الزيز تعال نعمل له حركة البعبصة. ارفعني ابو الزوز، رايح افتح له العلبة اللي على ظهره. جاهز ابو الزوز؟ وين راحوا؟ مين عم يدق لي على البارودة؟ تفضل. يدحش سهم بمنخارة. انفي يا ابن الحرام، تعال هون والله لصيبك بطيزك، استنى علي شوي. خالو جيري شوف هي الحركة، اسمها حركة الطيز المحترقة. لك يسعد ربكم، طالعين لخالكم اذكياء. وقف يا اخو الشر، بدي ادحش البارودة بطيزك انت وخالك. لك لا تخاف ما رح وجعك، تعال اقلك. إيه ما فشرت يا عرصة، هلا شوف شو رح يصير فيك. يفضح عرضك، لسانك اطول من طيزك، وقف لقلك. لعمى نار ولي، يفضح عرضكم لاهرب. لك مين سكر الباب؟ انا استسلمت يا شباب.